السلام عليكم. انا هشرح بسرعة كده ازاي اعمل جوجل فورم. فهنا مثلا هكتب على جوجل فورمز. جوجل. انا اختار جوجل فورمز. اقول له جو تو جوجل فورمز. طلب الايميل والباسورد. بدخل بالجيميل. هنا هيقول لي العنوان اللي انت عايزه هتوصف اللي هو ايه مثلا. هقول مثلا تريننج. هنا لو عايز اضيف وصف ان هو مش عارف اتس تريننج اوف كذا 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 كذا. ماشي. اول سؤال هيقول لي مثلا انت عايز ايه. اقول له النيم. multiple choice لا، هيبقى short answer. required يعني لازم كل اللي هيملى الفورم لازم يملى السؤال ده. بعد كده اقول له ضيف سؤال تاني. اقول له مثلا الموبايل. هيبقى number. هو انا لو انا سبته كده هو يقول لي ان هو short answer ونمبر. اقول له ان هو required. بعد كده مثلا هقول له have you been a leader before. هقول له multiple choice هيقول لي اختيارات. هقول له yes و no واخليه required. بعد كده اقول له مثلا السؤال اللي بعده. اقول له if yes مثلا mention the study that you have been a leader أو at which you were a leader. وهكذا بقى. مثلا هنا أقول له mention the name أو mention the leaders you worked with before. وهكذا. مثلا ال presentation skills كنا بنقول ان احنا عايزين سؤال presentation skills. هقول له مثلا آه presentation skills. فانا عايز اقول له ان هو ايه. هو شوفي هو اختاره لوحده على طول. قال لي ان هو linear scale من واحد لكام. انا هقول له مثلا من 1 ل10 ان هو يقيم نفسه فيه. هنا مثلا هقول minimum او low. وهنا مثلا excellent او بلاش low بقى هتبقى bad. وهكذا. اقول له ان هو required. دلوقتي انا عايز اجيب البتاع اللينك بتاع الفورم ده كله. احنا قلنا هنا اللي هو اسمه training. تمام. هقول له get pre-filled link. هيوريني ده اللي هو بالظبط اللي هيظهر للشخص. training name هيكتب هنا الاسم بتاعه. هنا هيكتب الموبايل. تمام. وهكذا يختار يس. وهكذا. انا وهنا السكيل اهو ممكن اخليه بس 5 بدل ما هو 10 لان باين ان هو 10 كبير قوي. هقول له get link. هيقول لي هنا هقول له copy link. اروح جاي مثلا هنا هو ده اللينك اهو. لو انا ضغطت هنا تكت له بيست اند جو هيظهر هيملى لي اللينك على طول. هيطلع لي على هنا. تمام. على
البتاع. بس هنا طبعا عشان انا كنت اعمل غلطة، نقفل دي، مفروض ما نختارش اجابات. هنا هو، هنا اهو، هقول له تاني get prefend link، تمام اهو، اقول له get link، بس اقول له copy link، ودي اللينك اهو. مثلا لو انا جيت هنا قلت له بس ده اللينك اهو. بس هي الحكاية بسيطة يعني. طب الاجابات بتظهر لي فين بقى لما حد يجاوب؟ يعني مثلا انا اهو جاوبت، وهكذا. ده مثلا required هو كمان مثلا، او هنا كده اي حاجة، اقول له ارسال. تمام كده، هو جالي ارسال. انا افتح بقى اللي هو اللينك اللي انا كنت بعمل فيه، هلاقي في الريسبونسز جالي ان هو في واحد جاوب. يبقى انا دي من الكويستشنز اقدر اعدي في فوق تاني بقى الريسبونسز. من هنا سمري كده يجيب لي ملخص لكل الاجابات لكل الناس اللي جاوبت. بعد كده كل سؤال كم واحد جاوبه، كل سؤال. بعد كده individual، يعني كل واحد الفورم اللي هو زي اللي هو ملاه بالظبط يظهر لي. عايز اجيبهم شير سيت، اعمل هنا اضغط على هنا، او اقول له داونلود ريسبونسز كده يعني. بس حكاية بسيطة يعني.